بيني وبينك صورة رسول، وانا لا مارد ولا عصفور، مساكين بنضحك من البلوى زي الديوك والروح حلوة، مساكين بنضحك من البلوى زي الديوك. تغيرت نظرتي لحالي بإني صرت حدا أهدى، صرت حدا أكثر تأبه لنفسي، تحديداً على صعيد سلوكياتي مع الآخرين وسلوكياتي حتى مع حالي. This crisis has taught me how important it is to be comfortable in your own skin. Being alone for days and days without seeing anyone, it's a bit challenging for a person to go through. كنت فكر إنه الأمان هو لما خصوصي بعد الحرب هو إنه أكون بمكان آمن، هذا هو رقم واحد اللي بيخليني أحس بالأمان. بس طلع إنه الأمان هو لما تكون مع عائلتك، لما تكون ببيتك، هذا هو الأمان الحقيقي. لو كان في حرب، لو كان في شو ما كان حواليك. إني حسيت بقيمتي الحرية أكتر، يعني صرت عم لاقي متعة لما عم أطلع بالبيت فترات ما بكون فيها حظر، عم لاقي متعة لما عم أشوف عصفور أو نملة أو شجرة، أو لما عم أحس بالهواء. العالم اللي كنت أشوفها مناح صارت أحسن وعندها هيك إنسانية أكتر، والعالم السيئين صاروا أسوأ. هن بيستغلوا هاي الظروف لمصالحهم الشخصية، بيمصوا دم العالم والأخ. يعني تغيرت نظرتي لكل شيء كنت ساوي بالحياة وما استمتع فيه، يعني التفاصيل الصغيرة. صرت أحس بقيمة الشغل كمان، قديش هو كتير مهم للحياة البني آدم إنه ينزل يشتغل، يعني يكون حدا منتج فعال بالمجتمع. على المستوى النفسي حسيت حالي إنه لازم أكون مبسوط أكتر بهالحياة، لازم أكون متفائل أكتر، أنا لازم أكون أنحف شوي، أدخل نادي، أسوي رياضة. بالنسبة لعائلتي تعرفت عليهم من أول وجديد. بالخصوص وأكتر شي للوقت، كنت حدا بحس إنه الوقت معنا ملكم بإيده ودائما عم يركض وما عم يلحق. هاي الفترة حسيت إنه لا، أنا وقتي بيدي وملكي وهي خياراتي. صار عندي إحساس من الاشتياق، صرت أشتاق لكل تفصيل صغير بهالبلد، للزحمة اللي كنت أكرهها صرت أشتاق لها، للناس وعجقتهم، ضجيج السيارات اللي بكرهها صرت هلا عم بشتاق لها. تجاه الأشخاص اللي بحبهم، تجاه أهلي، تجاه حالي. قديش لازم قضي وقت مع الأشخاص اللي بحبهم، قديش لازم ضل قريبة من أهلي، إخواتي، الناس اللي بحبها، أعمل شغلات بحبها، أقعد مع حالي أكتر، ألعب رياضة أكتر، أقعد بالشمس أكتر. Я продолжаю работать, и работы стало даже больше, и это дало мне уверенность в том, что я могу делать дело, которое я люблю, из любой точки мира, и это дало уверенность, спокойствие и еще больше, может быть, внимания. دايما عندنا في مصر كان عندنا عقدة الخواجة، إن إحنا أقل من الأمريكان وأقل من الأوروبيين كتعليم، كصحة، ككل حاجة. مع وجود مرض أو مع وجود وباء انتشر في العالم كله، خلت العالم كله يبان إن هو قليل، الناس كلها زي بعض. Creo que el ser humano de por sí es sumamente egoísta. Y por desgracia quienes gobiernan, quienes están al mando de todo, son sumamente egoístas. Entonces el mundo no va a ir mejor si eso no cambia. Y creo que no va a cambiar. Y es lo que me hace tener cada día más claro que esto nos lo merecemos, pero muchísimo. Lo único bueno que se ve a día de hoy por culpa de todo esto es que el mundo, lo que es el planeta en sí, está mejorando muchísimo. Hay menos contaminación, el agua está más limpia. A nivel personal, hay algo que me quedó claro hace muchísimo tiempo, que es el tiempo, cómo valoramos el tiempo, cómo lo pasamos. A día de hoy lo más importante para mí en el mundo no es el dinero, no es el tiempo. شفت قديش الناس توثق بالسيستم، والسيستم اللي هو أثبت عدم كفاءته أبداً، واللي بيثبت لي إنه عدم ثقتي بالأشخاص هو كان قرار صحيح منذ الأزل. نظرتي لحالي تغيرت بطريقة منيحة، ما بعرف إجاني ثقة من محل غريب، يمكن إنه رجعت أقضي وقت لحالي أكتر. Mich überrascht auch, wie die Panik, die wir haben, das Virus selbst oder
Krankheit als politische oder wirtschaftliche Methode benutzt würde. Von Politikern und Politikerinnen, von Städten und von Parteien, von Menschen auch. Aber gleichzeitig bin ich manchmal gespannt, wie wir als Menschen die Möglichkeit immer haben, um Alternative zu finden. Zum Beispiel die Social Media, was für wichtige, positive Rolle spielt zurzeit Social Media. Statt was wir vorher gehört und gesagt haben, dass نحن بسوريا بالآخر فحسيت إنه كل ما مرت أزمة هيك مشاعرنا نفسها يعني عم بيكون في فراغ بيننا وبين البشرية سابقتنا بكتير كل ما عم بيزيد بس ما أكتر. كل شخص قديش بيتوحش لما بيتاخد منه شيء أو لما بيصير في عن جد مقارنة بينه وبين جنبه. هذا الغرض هو يا بيكون إلي يا بيكون للشخص الجنبي، فبتبلش تطلع كل هي القصص اللي نحن نقول إنه لا نحن نسعى للمثالية بس نحن بالأخير بنصير كتير وحوش. För mig, vi är en stor familj som bor på samma ställe. Och vi bor tillsammans. Och det som händer nu är ju ingenting, men jättestort bekräftelse på att vi kan inte klara varandra utan varandra. Så det är ganska dags att inte bara tänka lokalt, men att börja tänka globalt också. تعززت فكرة إنه بالأزمات وبالمشاكل وبالحروب والجائحات دائما الخلاص جماعي يعني ما فردي. Diese Situation hat meine Sicht auf die Dinge nicht so sehr verändert, als dass sie mir gezeigt hat, wie wir von den Nachrichten und den sozialen Medien manipuliert werden. Ich denke, das ist das, was mich in dieser Situation am meisten stört. Zum Beispiel, wie Facebook zur ersten Plattform geworden ist, um die Nachrichten zu erhalten. Welche Hälfte davon also falsch sind und wie viele Leute Nachrichten teilen, die macht gar keinen Sinn und falsch also sind. الحياة هي مشان نستمتع فيها والوقت هو أحلى شيء لأنه أنت قادر تستغله بقصص لطيفة. وقت اللي شفت الدول الكبرى عم تترشق الاتهامات بموضوع مين المسؤول عن الفيروس مين المسؤول عن انتشاره، حسيت إنه نحن عايشين كذبة، ما فينا نعرف الحقيقة بأي شيء عم يتقدم لنا، وبكتير أوقات ممكن تكون هيدي الحياة هي صنع قوة خفية بتتحكم فينا، بتتحكم بمشاعرنا، بتتحكم بالاشياء اللي منفكر انه نحن عم نعيشها. هيدي الفكرة كتير مخيفة.